ايش حالكم، شو اخباركم؟ اليوم في سحب، يعني تعرفون بستي روضة، روضة بلاي، روضة روب راح تسوي سحب اليوم، ولحقوا لنا باقي تقريبا 5 دقايق. تروحون عند ال group، دقيقة، تروحون ثلاث نقاط، بعدين تروحون groups، تروحون عند هنا more groups، هذا، تروحون عند هذا more groups، okay. بعدين تروحون وتكتبون group بالعربي، بعدين تروحون تكتبوا بالانجليزي Miss رورو، مثل اللي انا كاتبتنه بالضبط، وبيطلع لكم هذا ال group انا داخلة فيه، okay. هي بالغلط قالت لي انها كتبت، هاي منورين، انا رغد، بالغلط كتبت رغد، فهذا هي. ويعني دخلوا على ال group، دخلوا وهذه هي، ضيفوها، ذا ضيفوها، وبعدين هي بتسوي سحب، بس بتسوي وتكتبون تم بال group، بتكتبون تم. هي شو بتسوي؟ بتكتبون، يعني بتكتبون تم، وهي بعدين بتسوي كذا كذا، يعني تكتبون كذا تم تم كذا، وتطرشونه post، okay. وهي بعدين بتسوي كذا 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 كذا، ما عليكم من هذا، انزين. وهي بتطلع شخص، والشخص هذا لازم يكون ضايفينها هنا، وهي راح تقبل وراح تسوي له سحب في Adopt Me، واذا ما عنده Robux قالت يمكن تعطيه، وبتسوي سحب على Adopt Me.